السلام عليكم ورحمة الله. إخوان أخوات، أتمنى أنكم في تمام الصحة والعافية. إذن بطبيعة الحال هذا بث مباشر باش نجاوبوا على الأسئلة ديالكم. السلام خويا، هضرنا على التداول وشنو واقع، الله يحفظك خويا. شنو واقع؟ هو انه دابا ما عرفت انا دابا كنتشاور لانه ما عرفتش غادي ندير، لانه كان اتصل بيا واحد الاستاذ مشكورا قال لي انه خاصك تبلغ بجريمة، وهي داكشي اللي دار داك خونا، يعني باسم الشركة خصني ندير واحد الشكاية بهذاك الشيء اللي صيفطوا لينا، لانه داكشي كثير، لان زيد تما خصني نبلغ بجريمة، واحد الجريمة كاينه خصني نبلغ بها، هذا هو اللي كاين. انا باغي نتشاور، ما عرفتش واش خاصني نبلغ ولا ما. هذا انا واحد الاستاذ اتصل بيا حول هذا الموضوع. رفقه يعني بالمناسبة او بالتوازي، واحد السيد صيفط لينا واحد ال dossier او واحد التقرير على هذا الشخص هذا، اللي بطبيعة الحال صيفطوا لي الناس كذلك واحد ال screenshot. ونتمنى هذا السيد هذا اللي هضر مع هذا الشخص وقال ليه سير اذهب الى حال سبيلك انت وامير راغب، يتواصل معايا الا كان هو، وهذاك صيفط لك هذاك الشيء، حيت حنا خفنا يكون مزور باش نرفع واحد الدعوة ديال السب والقذف. السب والقذف. هذا من جهة. قلنا توصلنا بواحد الايميل، من عند واحد الشخص اللي عطوني دقيقة، نعطي واحد التقرير مفصل بالادلة وبكل شيء، واذا ثبت هذا الشيء اللي صيفط لنا هذا السيد هذا راه خطير جدا، هذا الشيء راه كارثي بما تحمل الكلمة. صيفط لنا PDF، انا نعطيكم العنوان ديال هذا ال PDF شنو هو، و حنا دائما كنرجعوا لديك النقطة ديال بنادم كيبيع الوهم في السوشيال ميديا، كيبيع الوهم باش يطيح الناس اللي هما. هذا ما قال ضد المدعو شي لعيبة، راه عارف راسو، ها هو بسميتو الموضوع قضية النصب والاحتيال على اكثر من 1500 مواطن مغربي عن طريق ترويج لعمله رقمية. المهم داكشي بلا ما نذكروا الاسماء والعمله الرقمية، خلفية حول القضية، الادلة، عطينا كلشي مابلودي، ادلة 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 ادلة، زيد التهم ارى بالراح، استخدامه لحسابات وهمية لفارق العملة مع زعمه انه ليس المؤسس العملة، توفر مقاطع الفيديو حول التكتيكات الخادعه التي استخدمها. المهم بلا ما نذكروا الاسم ورفقائه، مما يوفر مزيدا من الدعم لنتائج التحقيق الذي توصلنا اليه. المهم هذا شي خوت داروا واحد التحقيق داكشي ديال المحاكم. ارسال الاموال المسروقه الى حسابه الشخصي والموثق باسمه على منصة باينانس، ويقدر المبلغ، والله ما عرفت نقرا هذا الرقم هذا، شي مليار، يمكن مليار و600 مليون. هاد الارقام الكبار ما تنقدش نقراهم، ما تنعرفش ليهم، ما عمرني وصلت ليهم. قيامه بالترويج لعملة عبر الحملات الإعلانية ووعود زائفة غير موثقة في حساباته على مواقع التواصل الاجتماعي. أدلة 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 أدلة. نزيد المعلم. استغلاله للجمهور المغربي للترويج إلى مشاريع مشبوه فيها. زيد أدلة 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 أدلة. استخدامه لحساب، بلا ما نجبدوا لك شكون هي، ما هذه الحنينه من اجل استقبال اموال الضحايا. زيد اوليدي هذا الشيء اوليدي كيتسمى ثاني هضره اخرى، هذا التهرب الضريبي. ادعاءات حول انه يعقد اتفاقيات مع بنك المغرب. اوي اوي انت ما وصلتي، انت كاع وصلتي للناس السي جواهري، انت direct كاع، اللهم بارك، وصلتي السي جواهري انت. ادعاءات حول انه يعقد اتفاقيات مع بنك المغرب من اجل اثبات مصداقيته واستقطاب الضحايا. الفيديو، اللهم بارك. المهم، ندعو الجهات المسؤولة الى التدخل في القضية وتحقيق الاجراءات القانونية اللازمة حيال الواقعة من اجل ضمان تحقيق العدالة ومحاسبه المشتبه فيه وردع الضحايا. بعدا راه واحد السيد contactاني، راه قال لي انا بغيت ندير live وبغيت نجبدو وهذا، وحتى هو داير الادلة وعنده. انا نصيحة قلت ليه ما تجبدش سميتو، خليه تيدير، راه يقدر يدير عقله. ندعو الجهات المسؤولة إلى التدخل في القضية وتحقيق الإجراءات القانونية اللازمة حيال الواقعة من أجل ضمان تحقيق العدالة ومحاسبة المشتبه فيه. و هذا باين شي محامي ولا هذا نصب عليه، قد ليه المقال. والضحايا الادلة باقوالها مشابه هو استدعاء الضحايا مستعدة للادلال باقوالها او مساعدة السلطات لحل القضيه. كما نحث السلطات على اعطاء الاولوية لمراجعه ادلة الفيديو هذه واتخاذ الاجراءات المناسبة لمحاسبه المهم ورفقائه على سلوكهم الاحتيالي. ان ضحايا الاحتيال في مجال مكافحة الفساد يستحقون العداله، ومن الضروري الاستفادة من جميع الموارد المتاحة. المهم، الطريق ما هو ماشي محامي، ولكن المهم، بالاضافة الى ان فريق باينانس مستعد كل السعي للتعاون مع السلطات المسلمه. اذا هذا الشيء اخويا، اخي الكريم، انت راك بلبلتيها على ما يبدو، وتا ملي درت هذوك les stories راه الناس صيفطوا لنا بزاف. واقول مرة اخرى، اذا ثبت ان هذا السيد سبني، انا غادي نتعالق بي انايا. ما هو اصلا شبكات دعاوى، هذا من بدا العام عندي انا بالشكايات، نزيدو انت في الشكايات ما عليك. انت 1500 درهم ديالك هي اللي بغيت غير منها. انا راه وليت كنصيفط جمله. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان. كاينه مسالة اخرى، وكما لاحظتم، لا اعلم اذا كنتم تعلمون او لا تعلمون شيئا، وهو الفضيحة اخرى كانت تفجرات في الاسبوع الماضي حول التجارة الالكترونيه. ونعم سيدي، الناس اللي كيبيعوا produitات وهمية لعباد الله وتيتسبوا في اذى جسدي. فاذا ثبت كذلك ما يقال وما يشاع على هاد الناس هادو، راها فضيحة اخلاقية قبل ما تكون فضيحة تجاريه. انك ناس، وانا صيفطوا لي بعض الاخوان واحد الصورة ديال واحد اللي تعمات ليه عينيه بسبب هذوك المنتوجات. شفت الناس، التجارة قال لك الالكترونية ال créative، انا ما عمرني شفت شي créative الاخوان فيها اقسم بالله العلي العظيم والله شاهد على ما اقول، تترك هذا المنتوج، تضع فيه ودنك، في ودنك تولي تسمع اكثر من القط. وقاعدين الناس، عمركم شفتوا شي تجارة الاخوان شادين الناس المصحف وتيحلفوا اقسم بالله العلي العظيم؟ شاد التجارة هذا وتيبيعوا انا ما عمرني هذا، ويجي يقول لك درنا 600 مليون الدولار، 700 مليون. Anyway، اذا هادو جوج الحوايج اللي كانوا هاد السيمانه اللي فات. انا ما هضرت على هذا الموضوع بعدا، هذا الشيء ديال العملات الرقميه. انا حتى جيت للبيرو البارح، هما راه الناس صيفطوا لينا نهار الجمعة ونيت اصلا نهار السيمانة اللي فاتت نيت خرجوا des comptes على الفيسبوك او حسابات على الفيسبوك تنشروا شي حويجات على هذه المسالة ديال التجارة الالكترونية في كل من الخليج وفي افريقيا. Alors نمشيو، صافي هادشي اللي كان، ندوزو للاسئله. وفي كل مرة يتأكد ما كنا نقوله. بنادم اللي تيقول لكم، تيبيع لكم الوهم في انستغرام، شوفوا الطوموبيله، شوفوا الحديده، شوفوني، تيدير معكم شوفوني انا في l'hôtel، انا هنا، انا كندير الفلوس، انا تيبيع لك الوهم باش في الاخر ينصب عليك. وقلنا لكم الاخوان، راه الناس اللي تيديروا الفلوس راه ما تيجيوش قدام الكاميرا ويوريوك الفلوس لعدة اسباب. الواحد داير الفلوس راه تيعرفها. انا نعطيك هي مثال بسيط، نعطيك انا هي مثال بسيط وشوف. والناس اللي دايرين الفلوس تلقاهم تيتشكاو. شوفوا السياسيين، واش انت انا تنبغي نحل لكم عقلكم باش ما كان. دابا نعطيو حنا ناخذ واحد السياسي كنا عارفينو لاباس عليه، اش تيقول لك؟ راه واحد قال لك مؤخرا راه قال لك تيدابز هو ومرتو على المصروف ديال الصباح، مصروف النهار، قال لك تيدابز هو وياها، وراه يشريك انت وتصيلتك. هاد ودابا كتشوف دابا هاد الناس هادو اللي عندهم الفلوس كي تيدويو، وكتجي تشوف واحد يلاه بدا يحيد العمش كيفاش كيدوي. هي اختك سي زكريا، هي اختك، هي اختك، انا شبيه باختك اخويا. واش فهمتي دابا الفيلم كي داير؟ راه ما يمكنش اخي واحد لاباس عليه فعلا عنده ثروة، عنده مشكلة بعدا غير مع دار الضريبة، غير بالمنطق راه غتعيط لك دار الضريبة، غتقول لك اخويا انت عندك واحد الحديدة، منين شريتي هذيك الحديدة؟ حنا نمشيو حنايا بهذا المنطق هذا. لا انا ايوا اخويا فينا هما فلوسها؟ ايوا خلصتي اخا الضريبة عليها. واش هذيك الحديدة اللي شريتي انت ب 200 مليون خلص، من اين لك هذا؟ منين جاوك فلوسها؟ ضريبتها خلصتيها؟ انت اخويا ما تديكلاري لنا والو للدولة، انت الدولة ما تديكلاري لها والو، وكتقول لنا شاري حديده ب 200 مليون. Explain، كما دار لي واحد الامريكاني كانوا شدوني ال FBI، قال لي انت جاي عند صاحبك وانت ساكن في مراكش وهو ساكن في فاس، بيناتكم 500 كيلومتر، المركنه راه واعرين. قال لي and he is your friend، ويدير لي ويدير لك الكرسي ويقول لي explain. هي هادي explain. ترى بنادم تيمشي تلقاه ما عطاش عنده وغادي في جنب الحيط. انت صاحبي كتكثروا عليكم الهضرة. علاش غتقول لي علاش هاد الناس كيغامروا بهاد الشيء؟ هما على بالهم، هما ما عارفينهاش. لا هما ما عارفينهاش، راه عارفينها، ولكن اش خاصو يدير؟ هو راه خاصو ياكل ميمي، يعني خاصو يبين لك داك الشيء باش انت تتقدم، يعني هو راه عارف ولكن خاصو يبين، حيت هو باش غيقدمك بهذاك الشيء. تيقول هو تيعيطوا ويحل الله، تيديروا نشوفوا واش غادي ندير. واش فهمتي يا الاستاذ؟ فما يمكنش اخي، حيت هو obligé عليه، هذاك هو خاصو هكاك، ما عندوش منين يضرب ذاك الصرف. كتلقى صاحبي سياسيين، صاحبي كتلقى ناس خانزين فلوس في هاد البلاد، شو غير كي تيلبس، شو كي تيبين، اش تيبين. الناس راه عندهم des jets privés يا صاحبي، وما عمر غا تتسمع، كتسمع. ولا يصح الا المعقول. راكم سنوات وانتم تتبعوني، سنوات وانا كنقول لكم هاد الهضرة، وانتم وقفتوا على الهضرة بزاف. صيفطوا لي نوريكم دابا التليفون باش داير live، غير les messages اللي جاوني من الناس اللي عندهم نمرتي، كاع ما نهضر معكم على انستغرام اللي بزاف الناس صيفطوا تيقولوا لي وياه اخا امين عاد وقفنا، شي الهضرة اللي قلتي عامين 3 سنين هادي. ايوا وانتم تزيدوا توقفوا على هضرتي مع هذا النصاب هذا نيت، هذا مؤخرا اللي هو الفضيحة اللي تصب كاع على هاد المغاربة. باش نصب على هاد المغاربة الخوت نعاودو نديكورتيكيو واش وقع، نصب عليكم بالكثر هضره بتيبين، وها انتم تتوقفوا عنا المعقول، راه لا يصح الا الصحيح. راه كفانا من هذوك الطرق التقليدية، راه قلنا لكم هذوك طرق تقليدية في النصب، الشيء اللي كيوريك كيفاش عايش ال lifestyle. كما قالوا لي شي ناس اكادير تلاقيت معاهم مؤخرا، قال لي اخويا امين راه هي انت ضد هذا ال lifestyle، ولكن راه اثبت نجاعته، راه خاصك تبين هادشي لا بغيتي تبيع للمغاربة شي حاجة. وقلت لهم الله اسيدي لا بين شي حاجة، اسيدي والله لا هضرت في شي حاجة، وانا ما عنديش اصلا، انا خويا ما عنديش هذوك الملايين اللي تيقولوا هذوك الناس، انا كنظل نخدم كالحمار وما وصلتش لهاد الملاير، ما وصلتش لهاد الملاير اللي وصلوا لهاد الناس. حيت كنهضروا في الحلال، ما الحرام راه ساهل، راه ما غاديش يجيني صعيب باش انني نصب على عباد الله. ولا الهضرة انا راه كنعرف ماشي نبيع الهضرة، ولكن الاخوان نعاودوا ناخذوا دروس من هادشي اللي شفناه هاد السيمانة اللي فات، انه راه لا يصح الا الصحيح. اي واحد كيقعد يتبوزق عليك راه غير يبان لك تيتبوزق، خذ من الهضرة من واحد، راه خوك راه غادي راه صافي، راه قال لي والو راه 40 عام راه وصلت. الاشده، اذا بلغ اشده. راه وصلت انا لنص الحياة ديالي، راه وصلتها 40، راه وصلتها. تنقول لك اخويا، انا تنعطيك الهضرة اللي الا ما خديتيهاش من عندي غادي تخلص عليها بزاف باش تتعلمها. انا تنقول لك هضره، شوف اخويا، شوفي يا اختي، راه اللي تيتبوزق، وتنعاود نقول هاد الهضرة وراكم وقفتوا، راه اللي كيتبوزق عرفوا هذا نصاب. صافي، السلام عليكم. شديد ناضي، غتعطيني المعلومه، تهضر معايا بلا ما توريني، بلا ما تقول لي. غتاخذ المعلومة وغنشد من عندك هذيك المعلومة وغنخدم بها، وتما فين غتبين لي واش انت شديد ولا ما شديدش. وراه ولا كلشي يفتي في كل شيء. راه اللي بدا، اللي دار الضاله لشي دار، قال لك اسيدي انا مقاول العقار، ما عرفتش كندير كاع ما دواو. هذوك اللي باين اللي بناو les centres d'affaires، بناو ما عرفتش بناو، ما خرجوا دواو لينا. ها اللي رمى شي ضاله يخرج يهضر لك سميتو، ها اللي كرا شي دار ينوض يهضر لك في هادشي، غا اللي قاس شي حاجة ينوض يدير لك خبير. حيت اخويا ملي غادي تجي تهضر معايا في واحد ال domaine، من انت؟ اعطيني الواقع، اعطيني الوراق، ماشي غتجي بحال واحد خونا كان دار لنا واحد الوقيته، كان ديما تيدوز تيقول لنا هاد الارض ديالي، في الاخر لقيناها ما ارض ديالو ما تا وزا واحد الرب المعبود. كان ديما تيقول لي هادي ارضي، هاد الارض راه ديالي. oui، في الاخر لقيناها ما مشينا نمشي نسول، والله الا وانا نمشي نسول في ماما يقول لي ما كاع ما كاينه سميت. فلهذا الاخوان ردوا البال من هادشي اللي واقع في الويب. راه انا ما رابح والو من هادشي، راه ما وقع لي اصلا معاكم والو في هاد الويب. الله يجعل البركة. راه ملي كانت في عمري شحال؟ راه ملي كانت في عمري وقتاش دخلت انا لليوتيوب وهادشي، راه ملي كانت في عمري شي 26 ولا 25، راه ما بقى لي والو انا 40 عام. الحمد لله داكشي اللي شفتونا به النهار الاول راه حنا باقيين فيه. الوجه باش شفتوه، ما هادشي اللي كنعطيوكم الاخوان كنعطيوه لكم وما كنتسناوش منكم شي حاجة. ما بقى لي والو انا وغنزيد انا في حالي، ولكن ما بغيتش اخويا نخلي واحد الخلف اللي جاي يضحك عليه واللي جاي يمرمد فيكم يديه. والله الا نتحدث الا غيره. وما راه بعدا في ذاك المشكل ديال الصنابه، وحق الله الا كلشي شحال من واحد قال لي امين تعلم تدخل سوق راسك، امين تعلم تدخل سوق راسك، تعلم تدخل سوق راسك. شوف مي دبر راسو، انت مالك؟ ياك في الاخر غينصب عليه، غيجي عندك انت. واش في الاخر لا تشوه غيجي عندك؟ ياك البيرو ديالك خدام، ودخل سوق راسك. وانت ما ها حنا دابا هاد خونا هذا ما تنشوف، ها تتلقى راسك خصك تدوي، ما حيت بنادم ما باقي الوعي ما كاينش في الويب، الويب باقي ما فيهش الوعي. الناس الله يكون في العوان. المشكلة المغرب الناس بزاف ما عندهمش، وبزاف الناس اللي هما الناس باغيين يبدلوا حياتهم وكيشوفوا ناس، ولكن راه خصك تختار الطريقة الصحيحة. راه ماشي اي واحد، راه هادو تما فين شدوك نتايا، راه تيشدوك تيوريوك الوهم وانت كتقول واه هاد الوهم فيه كاع هادشي بهاد السهولة. سيروا كونوا راسكم ها الشباب، سير كون راسك، سير اخويا كون راسك، باقي صغير، سير كون راسك. نبدا مش منين نبدا مقاد مغيز عارف كلشي، ما نخليش شي واحد يضحك عليا. كنعرف واحد ملي كيدوي كنتحل، كنا كنتعلموا من بعضياتنا، وراه قلتها مرارا وتكرارا، الانسان خص يكون راسو صغير في العلم. تقدر تاخذ، انا خديت المعلومة من الدراري في عمرهم 15 عام وخديت منهم، تعلمت منهم شي حويجات ما فيها باس وتنقولها وعادي، لاننا حنا شي كيتعلم من شي. ولكن للاسف الشديد دوك الناس اللي كيعلموك ماشي كلهم ناس اللي بغاو اللي كيعلموا واللي vraiment عنده ما يعلم وما يقول. داكشي علاش انت خاصك تتعلم باش ملي تاخذ المعلومة من عند واحد السيد بعدا déjà عندك واحد الفلتر، كتعرف هذاك السيد واش كيرقع ولا كيهضر بصح. دابا نعطيك غير واحد القضية، دابا هاد الناس اللي كيقول لك حنا متداولين واعرين، واش عمرك شتي تيحلل اقتصاديا شي حاجة؟ التحليل الاقتصادي انا ما شخصيا ما عمرني شفت شي واحد تيهضر، حيت الناس اللي traders الواعرين. راه ناس اللي كيحلوا الاقتصاد بواحد الشكل رهيب، تيكونوا واعرين في التحليل الاقتصادي، la géopolitique. واش انت عمرك شتي شي واحد من هذا النوع اللي كيبينوا الطوموبيلات وهذا جبد ليك مثلا حلل معاك شي وضع اقتصادي معين؟ عمرني انا شفتو، حيت ما الا هضر معاك بهذا الشيء انت ما غتتابعوش، ما غتقابلوش. اش خاصو يدير لك؟ خاصو يوريك الطوموبيل. انا هادشي اللي كنعرف المتداول، واحد الشخص اللي مثقف. وريني انا شي متداول مثقف. راه كيحللوا ناس الاقتصاد، راه ناس ديال الاقتصاد هادو. اعطيني انت من دوك المتداولين اللي كتشوف شي واحد الاقتصاد، يجي شي واحد يقول لي لا راه ما كاينش التحليل الاقتصادي. خويا راه تتفرقع، راه قلنا قلت ديك السيمانه راه تفرقع قنبوله في روسيا تاثر لك على طرف الخبز هنا في المغرب. راه العالم مconnecté. غاديش تقول لي هذا، ايوا قول لي اخويا خرج لنا شي خرجه، والله الا ما يشبعوا عليه عباد الله بالضحك، الا ما يمشي يحفظ. الله يرحم لكم الوالدين، هادشي اللي كنعطيك اخويا راه تنعطيك المنطق، غتمشي تقلب عليه في جوجل غتلقى هاد الهضرة، غتمشي تسول، سير سول الاستاذ ديالك في l'économie. والله احنا مالنا حنا كذا، ياك تتقراو، سير سولوا الاساتذة ديالكم في l'économie. سو هادشي اللي تنقول سول عليه استاذ في l'économie، سير سول على الاستاذ ديالك في l'économie، ولا سول شي واحد قاري الاقتصاد، اولا الناس اللي معنا هنا قاري الاقتصاد، واش هاد الهضرة اللي تنقولوا كاينه ولا ما كايناش؟ ايوا جيب لي انا متداول، حيت التداول راه ماشي هو les charts، c'est tout un ensemble. خاصو يكون عندك، خاص يكون عندك ال fondamental وال technique. اخويا انا نهار جلست، نهار ملي كنت نجلس مع المتداولين الاجانب، راه ناس واعرين مثقفين بزاف بزاف، دوك الناس بزاف يطلع مع، وراه هما اللي كيطلعوا في الجزيرة في CNN News، اخبار الاقتصاد، هذوك الناس اللي كيطلعوا لكم اللي كتشوفوهم انتم، هذوك هما المحللين الاقتصاديين. المحلل الاقتصادي راه يقدر يكون متداول حتى هو، يبيع ويشري. وملي كنقول انا ديما هاد الهضرة، شي يقولوا لي الخون طار طار، انت فيك كثرت الهضرة، راه ماشي فيا كثر. واش ما فهمتش، والله ما فهمت. حيت الطرطار، حيت انا تنعطيك الهضرة، انا تنقول لك اللي يفيدك، ماشي تنبين لك. مرة انا نجي وانا داكشي الحمد لله تنشري بفلوسي، ما تيتسني حد. حتى انا تنبدل الطوموبيله كل عام، وكنبدل ليا ولا مرتي، وعايش بخير وتنسافر. ولكن علاش غادي نقول لك هادشي؟ علاش غتعرف هادشي؟ وعلاش غتحترمني على هادشي؟ حيت انا ملي كنخليك تحترمني، حيت انا عندي، اذا انا اشيء نفسي، انا ترد راسي بحالي بحال ما كان. وملي ترد راسي بحالي بحال ما كان، اذا انا ما محترمش راسي، يعني انا ما فيدياش، يعني انا zéro. الا كنتي غتحترمني حيت انا عندي، انا zéro. شتي هاد النضيضرات راه دايرينها 50 درهم اخويا، هاد 50 درهم. علاش انا غنضرب؟ bon غادي يجي شي واحد يقول لي هذيك المرة وريتيني نضاضر Louis Vuitton. Louis Vuitton خويا انا عشقتهم شريتهم، ولكن هادو اللي لابس دابا حتى هما دايرين 50 درهم. مالهم؟ ها هما. بغيتي تاخذ المعلومة من عندي مرحبا، بغيتيني باش نبان لك واعر خذ. ما غادي انا ما محترمش راسي بعدا déjà، فما بالو كنتسناك تحترمني. ملي انا وليت تنشيء راسي تنخليك تحترمني على الدرهم، يعني انا دابا بالله عليك، دابا بالله عليك، دابا انت دابا انا غنرد راسي ورقة ماليه بحال هكا. دابا انا احسن انا ولا هاد الورقة؟ انا احسن من هاد الورقة. ولا كنتي انت غتحترمني على هاد الورقة هادي، يعني انا قل من هاد الورقة، وراه ما انا ما قلتش من هاد الورقة. عاد خلي الحسد هذا، والحسد اما يجيش شي واحد يقول لي لا ما كاينش داك الشيء وهذا. شوف انا تسحرت، ماشي حوايج كاع بسبب الغيرة، تسحرت، تعينت، تحسدت، وماشي غير انا وعائلتي. ولكن علاش؟ حيت يسر عليك الله. هادشي الناس يخافوا منه، الناس الحجاج، الناس صحاب الفلوس، تنقولوا الحاج صحاب الفلوس يخافوا منه، عارفينه. انتم جايبين مساخيط بنادم جايب العين وجايب دار الضريبة عنده وما عنده والو، ولا عنده شي حاجة بعدا، جبد الصداع فابور. ما عنديش المفيد اخويا، انا فيها غير بلا بلا. سير عند صحاب المفيد، راه صحاب المفيد راه قادين معكم غار. الناس يبيعوا لكم les services، كاع هادشي كيصيبوا لكم، يبيعوا لكم les services، تيوهموكم بشي امور ما عندها علاقة بالتجاره. كيفاش انت كتقول لي التجارة هي انني انا نجيب لك ال produit، انا اللي غنمشي نجيب لك ال produit؟ وعباد الله غير تاجر، سير عند مول الحانوت قولها ليه يزيد يضحك عليك. ومول الحانوت، مول الحانوت تيبيع في الزيت والسكر وتيبيع في شامبوان، سير قولها ليه يزيد يضحك عليك. قول لي انا راه تندير التجاره، كيجيبوا لي ال produit، ياك كيجيبوا لك ال produit وكيجيبوا لي وكي يديروا لي هما ال confirmation، ياك وهما كيديروا لي ال livraison. واش كدير انت؟ انا كندير الاشهار. دابا هادي انت بالنسبة لك هادي التجاره، هادي سميتها التجاره. ترى ما خدامش تاجر هنا. شكون اللي وملي كتجي تيقول لك حنا كنخدموا الشباب وحنا اش، سير سول مول الحانوت. هادشي اللي تنقول لك مول الحانوت، سير سولو، سول مول الحانوت يقول لك ايه وانت اش كدير؟ انا كندير التجاره. هذاك اللي كيدير التجارة راه تيمشي يقلب على ال produit، كيشوف الخصاص فين كاين، تما فين كاينه تمعلمي، تما فين تتخلق الفرص. كنشوف انا اش خاص وكنمشي نجيبو وكنبيعو وكنليفريه وتنقنع ال client يشريه من عندي. ندخلك هو l'affiliation، مخلط لك العرارم ونترون عليك الشغل. انت راه تتسمى هنا تدير l'affiliation، وملي كدور في هنا اش كيوقع لك؟ تتلقى راسك تتسولو شحال درتي؟ درت 100 مليون. اياه اللهم بارك، chiffre d'affaires. دابا اش يدير هذا اللي غيحرك هادشي؟ غدا غيدير لك cours، غيبين لك مثلا 100 مليون. صادق، انت صادق، صدقت والله صدقت. ها chiffre ترون دارت. شحال ربحتي من هذيك 100 مليون؟ ها ربحت منها مليون. يا ودي التجارة ودي فلوسك، ها فلوسك تيدوروا دير بهم والو. ترى ودابا المشكلة تيجي يشرح لك شي حويجات تيقول لك ثاني راه هادشي. علاش تنقول لك علاش قلت لك اودي حنا بغينا نرجعوا لواحد النقطة هضرنا على العلم. تعلم من عند الناس، هي نتعلم من اي واحد، تراب الرجلين ديال اي واحد، نتعلم من اي واحد، اي واحد غيعطيني فكرة. ولكن نمشي نقرا راسي باش ملي يهضر معايا شي واحد ما يستحمرنيش. بحال هاد النوع اللي تيخلط لك التجارة مع l'affiliation، بحال مثلا تيجي واحد ويقول لك المنصة اللي كتخليك تبيع. فين عمر المنصة كانت تخليك تبيع؟ سير صوب site ديالك وبيع على راسك. هذا تيتسمى الاستحمار ديال الناس، هذا تيتسمى الاستحمار. ملي كتجي تتقول ليه لا راه المنصة ديالنا اللي غتخليك تبيع. what the fuck اصاحبي، راه المنصة سير صوب site، راه هما الناس تيصاوبوا WordPress، تيصاوبوا سيتات مفرقعين. يجي انا يدي لي ال data ديالي، ال client ديالي، ال produit ديالي، انا نحطو ليه في المنصة. يوم اللي وليتي تيتمشى مزيان راه ما غاديش، راه انت ما خدامش مع الانبياء. راه الا كنتي خدام مع الانبياء هضره اخرى. علاه انا امني وجبد ونهضر على راسي انا بعدا. انا داير لك منصة، بان لي هذا ال produit عندك مسخوط، جبتيه فكرتي فيه، انت اللي تقاتلتي جبتي هذا ال produit حطيتيه عندي. ولد الحرام تيبيع مزيان هذا ال produit هذا، شحال تيخرج هذا؟ نزيد بالك بق ها قمشه اسيدي كاع ما نبيعو لك انا في المغرب، غنمشي نتيستيه في شي دولة اخرى ونخدم به في دولة اخرى، ولا نزمتك نيت في البلاد. واش انا خويا بيبان لي الدولار وما نزمتكش؟ واخا سيدي انا كاع ما محتاج، انا رابح في ال service ما مسوقش، انا نعطي غير صحابي هذا ال produit. عطينا شي produit هاك. ما هادشي راه ما غاديش تفهمو معايا الا ما كنتيش انت مشيتي كونتي قريتي. كتسنى المعلومة من واحد تيعطيك معلومة اللي غيستغلك بها، هذا تيتسمى الاستغلال. جيني direct قول لي يا فلان انا تنعطيك، انا تنسهل عليك الحياة، ماشي منصتي تتبيع. راه داك الخطاب اللي مهم عندي انايا. شوف اخويا انا غندير لك واحد المنصة، شوف غندير لك منصة غادي في العوض ما تصاوب site web، انا غنوريك، غادي نعطيك منصة ال hosting كلشي على حسابي، ياك والله يسر لك. ولكن اخويا راه ال produit اللي غادي تحط راه ما عندي لك حتى ضمانه، كلشي راه غادي ناكل فيك ونشرب. قول لي غناكل فيك وتنشرب ما عنديش مشكل. تجي تبدا تتوهم عليا وتتزندق عليا، ودابا تيحسوا براسهم ذكيين وواعرين، هما راه لقاو. الناس بسطاء ما فاهمينش. على وقتاش دخل هاد الانترنت؟ شحال في عمر هاد الناس؟ بعدا نهضروا على فئة الشباب. شحال في عمرك انت اللي داير التجاره؟ وقتاش بديتي؟ كتلقى بنادم بادي في 2005، بادي في 2013، 2012. الناس اللي يلاه بداو ما عنده حتى شي فكرة مسكين. ولهذا الاخوان سيروا الاخوان تعلموا، راه كلشي موجود في الانترنت، كلشي موجود فابور. سير كون راسك، سير تعلم، سير تنمي مهارات فردية ديالك. وعاد ديك الساعة قلت راه الفلوس راه والله ما غيهربوا، كنقسم لك بالله ما غيهربوا. شتي راه حتى حاجة، شوف لا هما ديرها هي هذيك ولا تبقى تتعاود ديما à zéro. نعطيك انا غير واحد القضية وغتقول لي والله اخ امين لا عندك هاد الهضرة. سير عرفتي اش غدير؟ شوف غير ال dropshipping وكل واحد تيلغي بالغاه. دابا تتلقى واحد تيقول هضره كتحيد من هذا، تجي تفرج في هذا تيقول العكس ديال هذا، تجي عند واحد اخر تلقاه تيقول ثاني هضره اخرى كاع ما قالها لا هذا لا هذا. تتلقى راسك تالف وتتبغي غير المعلومة يا صاحبي، وبغيتي غير الفيسبوك تعلم غير فيسبوك، تلقى هذا تيقول لك هضره وتعاود تقلب لعند هذا تيقول لك هضره معاكسة لهاد الهضرة ديال هذا. وشحال من واحد فيكم الخوت بغى يبدا وتيتلف، تيشد راسو تيدير هكا، وحتى هذا قال هاد الهضرة، واحد تيقول هضره، هذا تيقول، تتولي تالف، ما عرفتي تثق في هذا، ما عرفتي تتبع هذا، ما علاش اخويا؟ مالي على حالتي، مالي على حالتي. دابا ملي كتجي بنادم تقول ليه فيسبوك، سير اخويا قرا Meta Blueprint، مدرسه ديال فيسبوك، فيسبوك تتقريك ديالها. كيقول لك واخويا l'anglais، واخويا عندك مشكل في l'anglais، سير اخويا قرا l'anglais. واش بغيتيني نعطيك؟ انا نقول لك انا ولدي في عمره 4 سنين، اللهم بارك اللهم بارك، عندي هاد الولد تتشد فيه العين بزاف، اللهم بارك. الدري في عمره غير 4 سنين تيهضر l'anglais، العربية والو، ال bird تيقول لها bird، البرد. هذاك الولد انا صاحبك تنظل مقابلو، اسمع اخويا دير اخويا واحد القضية، حتى انت بحالك بحال اي طفل، واطلق ليا غير يوتيوب ودير دوك الاغاني راه دغيا تحفظ، ها ال colors ها هذا، والله العظيم طلق هذا A B C D E F G H I J They were three monkeys on the bed all over roll over مزيغا بالسلامة عليك، فهمتي؟ وتعلم. وانا جداهم امي ما عندها علاقة، راه بدات تضل طالقه داكشي حتى هي ولات تتعلم، حتى هي ولات يا التكامهير تا امي ولات حتى هي، فهمتي؟ بكثر ما حتى هي تطلق امي الحاجة الله يخليها لينا يا التكامهير، واخا فهمتي؟ وما تيهمناش، قول لها انت يا التكامهير يا التكامهير، ماشي مشكل. Donc كيفاش شيت؟ واش المهم تتقرا كتفهم تتكومونيكي، that's it. سير اخويا راه كاين Duolingo، نتعلم، خاصني l'anglais نمشي نتعلم l'anglais صافي، that's it. ونمشي نقرا les formations اللي بعقلهم، باش انا ملي نتفرج في واحد السيد في يوتيوب نعرف اخويا اللي كيشرح واللي ما كيشرحش، واللي كيدوي بالصح واللي ما كيدويش بالصح، واللي كيتفلى. دابا بحال هاد الناس اللي كيجيو تيقول لها بلا بلا، حيت هو متاثر بداك الفكر المليونير الفقير، هو متاثر به. ملي هاد الهضرة ما يقدرش هو ياناليزيها، حيت ما عندوش هو باش ياناليزي، مخو مرفوع. ونخذ العلم من عند ما كان. انا كنت نمشي مع واحد السيد تيقولوا ليه خنص، وتحية ليه من هذا المنبر، راه خويا تنقلب على ال contact، ما عرفتك باقي عايش ما عرفتك ميت، المهم انا وصلك هذا ال message، انا راه تنقلب عليك وانا راه باقي فتح النوم. هاد السيد تيقولوا ليه خنص، علاش تيقولوا ليه خنص؟ خنص المحيا، سيد اللهم بارك، هارف في ال électronique، الظروف كان مزوج وطلاق، المهم كبوت عليه، المهم شخص ما تخلاو عليه عائلته، المهم ساكن في واحد الجنان، واحد الغابة، خصك تمشي غابه، عرفتي بحال داكشي الافلام، وديما مع خنص، ديما تيضرب نص الماحيه، حتى واحد ما تيقرب، تيضحكوا عليه والله الا تيديروا ليه بحال شي شمكار. وكنت انا مصاحب معاه، اقسم بالله الا كنت مصاحب معاه، كان خطير في ال électronique، عرفتي شحال وراني في ال électronique وفي الطيارات هاك، حيت هو كان في القوات المسلحة الجوية الملكية، وكنت نمشي معاه وتعلمت منه بزاف د الحوايج، وبنادم تيضحك عليه. فنتمنى، انا بالنسبة لي شتي راه غير 10% ديال الناس اللي كنهضر، غير 10% ديال الناس. الا اقتنعوا بهضرتي وحاولوا تاهم يغيروا واحد 10 الناس حداهم، كل واحد، اقسم بالله تنمشيو بخير. شتي لو وقفنا هاد المهزلة هادي ديال التصاور في الانترنت والله تنمشيو بخير. شتي لو وصلنا للمستوى ديال اننا نتقبلوا الوضعية ديالنا ونخدموا على راسنا والله تنمشيو بخير. راه المشكلة دابا كاينه في الشباب، الناس اللي كبار راه فاهمين هادشي، راه المشكلة في الشباب. هاد الجيل هذا راه هي باز لكم اخوتي، تزاديتو في واحد الوقت اللي كلشي دابا بنادم تيقول لك انا تزاديت في 2005، تزاديت في 2009، 2010، جيتو في واحد الوقت، اللي حليتو عينيكم لقيتو هادشي، لقيتو بنادم داير الفلوس، يهضر في الفلوس والويب، وبنادم داير في يوتيوب ومحركها، وجيتو في واحد الوقت اللي صعيبة انك انت تكون فقير وتقبل الوضع ديال انك فقير، فوليتي انت ما تتبغي انك انت دير الفلوس دغيا. ولكن اللهم تكون غادي مشيت للفكرون ولا ديال الارنب، شي مشي غا بشوية عليا حتى نوصل، ولا ديك المشية ديال الزربه حتى في الاخر وقف ونعس وفاتوا ال train. راه هادشي اللي واقع الاخوان. راه انا كنقول لكم اش كاين. راه هادوك الناس يوتيوب، مشيو لهاد الناس يوتيوب اللي كيبينوا لك الفلوس وال content creation وهاد الشيء، راه اخويا هذاك الشيء راه ما غيدومش، كون على يقين راه ما غيدومش. وخاصك تعرف ان الكرامتك انت كانسان اهم من اي شيء. راه انت كرمك الله بكونك انسان، ما تردش راسك حيوان وترجع في راسك الضحك. خليك انسان ذو مبادئ، باش انا نقعد نسب ونخسر الهضرة ونوري مرتي ولا الزواج مشروع دابا كاع ولاو تيديروه مشروع، نتزوجها ونعاودو نطلقوا ونديرو كبري ليا ال compte ديالك كبري ليا. راه انت انسان بدون مبادئ، انت ما راجلش، انت ماشي مرا. والحياة راه قصيرة بزاف، غتدير ها ها ها. انا راه درت ها ها ها، لقيت راسي صافي قربت 40 عام، بقى ليا والو، ما هي الا شهور معدودات. كان انا جا البارح كانت في عمري 25 عام، وحق الله العظيم. البارح راه الوقت تيجري، لا هما نخسروا في حاجة اللي تنفعني، ولا هما ملي نموت تبقى السمعة، نخلي شي حاجة اللي الناس يذكروني عليها بخير. هاد الناس ها هما ربحوا الفلوس وكلاو وشربوا، وراه ممكن انت دير الفلوس ولكن بطريقة محترمه. ها هما كلاو وشربوا، اش خلاو؟ اشنا هي القيمة المضافة بعدا اللي دار المجتمع؟ ما عنده حتى شي قيمة مضافة للمجتمع. شنو هي القيمة المضافة؟ اشنو هي الحاجة اللي يقدر يفتخر بها هو وولادو؟ كنتسب انا وامهم، تسبيت مع امهم، تسب. هذه هي القيمة اللي زدتي. دابا ولادها، دابا هاد السيد لا ولد، اش غيقولوا لباباه وماماه؟ واخا هو مات، راه هذاك الشيء اللي شافوه يدعي فيه، اللي جا سير الله يلقيها لك، سير الله يعطيك. الحياة الخاصة، كنا عندنا حياة خاصة، وكنا عندنا المشاكل، وكنا حنا ماشي ملائكة، وانا ماشي ملاك. المصائب اللي كندير ربي اللي كيستر وربي اللي تيحفظ، لكن نجي انا نبقى تنشوه راسي باش ندير ال buzz، باش ندخل الفلوس، نمشي نهز الصنادق وانا نوصل لهذا المستوى هذا. غيقولوا لي الناس لا، الفقر، الفقر راه ماشي عيب، كنا تزادينا فقراء، كنا تزادينا فقراء، وكاينين فقراء تيشوفوا فيا دابا، ولكن النفس عندهم النفس. راه كاين الفقير بنفسه، وكاين الفقير اللي ما عنده نفس، والفقير اللي ما عنده نفس هو اللي كيبغي يدير هادشي وتيبغي يدير الفلوس وتيقول لك لا حنا الفقر. كأي مومس، راه المومس عندما تتحدث معها كتقول لك قبح الله الفقر. وانا كنعرف العيالات اللي وقعوا لهم مشاكل في حياتهم وطلقوا وما عندهمش، ومشاو تيقلبوا عليها حلال ولقاوها وخدموا. راه كاين الفقر بالنفس وكالفقر بدون نفس. ملي تكون ما عندكش النفس راه دير اي حاجة، راه تبين لنا المؤخرة ديال مرتك والمؤخره بنتك والمؤخره ديالك كاع. انت الا طلبنا نشوفوها راه غادي توريها لينا، ما عندكش المشكل لانك انت راجل ما عندكش النفس. بلا ما نهضروا على انه الناس اللي مشاو وصلوا لهاد ال social media ولاو في السحور. انا مؤخرا طحت في واحد الفيديو، السيد مبين ساحر عليه مرتو، وانت راه السيد واقف داير. شوفوا كي جاتو هادي، هذا هادي، والسيد مسحور، والله الا سحر لمو دخلاتو لهاد اليوتيوب، حتى هو تاكل بيه طرف الخبز. وعلى العموم الله يسترنا، الله يجيب اللي فهمنا. نتمنى ان شاء الله انه هادشي اللي كنقولو ماشي غير كندوزو به السويعه، ماشي كندوزو، ماشي هضره القهاوي كنقولوا هضره وصافي. وصراحة الله، وهاد الهضرة اللي قال هاد السيد هذا والله الا نيت معقولة، والله يمشي يجلس مع راسو يتعب الدور ليه في الخوا. ولا دوك الناس اللي تاني تيتموتيفاو، تيجي تيقول لك اخويا امين والله العظيم، ولا تيقول لك والله الا موتيفاني هاد السيد. واخا هاد القضية ديال ال motivation في المغرب، وراه كنت سبق ليا قلتها ونعاود نذكر بها الاخوان، هاد القضية ديال ال motivation انا كتجيني غباء. قول لي علاش الغباء في المغرب؟ انا نقول لك علاش. حيت انت ملي تهضر لي على motivation في ميريكان، انا نقول لك شنو هي. واحد في ميريكان اخويا كيتخلص على ال chômage، عنده ضمانات، فهمتيني، يقدر يعيش. هو راه في ميريكان ال homeless راه هو بغى يكون homeless، باش تكون عارف. ميريكاني ما بغى homeless، ال homeless متشرد، هو بغى يكون. تيقول لهم المغاربة الهامليصه، هو بغى يكون هذاك اخويا، فهمتي، تقدر تموتيفيه. انت خويا انا كمغربي، انا كنهضر على راسي وعلى كاع الناس، انا ما محتاجش اخويا واحد يقول لي نوض تخدم. نكون معاك صريح اخويا، وانت انت كاخ تتفرج فيا دابا او اخت، واش انت محتاج شي واحد يقول لك نوض تخدم؟ واش شي واحد محتاج يقول لك نوض دير الفلوس؟ واش ملي تفيق الصباح كتلقى واحد التبان فيه ثقبه؟ انا خويا ملي كنفيق، انا التبان لبستو مثقوب تاعيت ملي ما كانش عندي، كنفيق تلقى التبان ديالي مثقوب. التبان هو الكيلوط بين مزدوجتين باللغة العربية الفصحى. كنلقى تقاشري، الصباط ديال مو السميله ديالو تكالت عندي وتنلبسو، باقي تنلبس فيه. راه هذيك اكبر motivation اخويا. واش انا ملي كنشوف بومي مساكن ما عندهمش، هذا راه motivation، هادي راه بوحدها motivation. واش انا نتسنى شي واحد يقول لي نوض تخدم؟ لا، وباش غيقول لي نوض تخدم خصو يبين لي حديده واعرة باش انا انت وبالله عليكم واش هادشي ماشي مضحك؟ لا، خصو باش يقول لي بين لي انا حديده واعرة باش يقول لي انا باش نقتنع نوض نخدم. هذوك الناس اللي هما تيديروا لهم هذاك ال content، وناس اخويا وراه يتخلص على ال chômage، هذاك اخويا تيقول له نوض تخدم، هذاك تيموتيفيه، تيكون تيضرب 1000 اورو، تيقول ليه تيموتيفيه باش يضرب 3000 اورو، وانت راه ما لقيتي حتى 60000 ريال مسخوط الوالدين، تسنى شي واحد يموتيفي. واش ملي كتدخل لهاديك الطواليت كتلقى ديك الثقبه ديال الطواليت حاشا كحلة، هذيك ماشي motivation نوض نخدم؟ الله يرضي عليكم، راه شي حوايج ولينا واخدين واحد مشبعين بشي طاقة. واش اخويا انت محتاج واحد يقول لك انت الاسد، دير انت الاسد، الطاقة، شنو الطاقة؟ عرفنا تيدير الطاقة ولا تيدير شي حاجة اخرى؟ واش محتاج؟ ما واش انت محتاج؟ سول راسك واش انت محتاج. الانسان في حياته يخدم في السكات ويتعلم في السكات ويبقى optimiste، بقى تتحلم، حلم. من حقك تحلم، او خا انت في هاد البلاد وهذا راه من حقك تحلم. راه حتى انا شحال من حاجة، وغير شوف انت راسك دابا واحد الفئة الناس كيتابعوني، شحال من حاجة كنتي غير تتحلم بها واحد الوقيته وهي ولات واقع. راه كنتي واحد الوقيته كنتي مثلا تتحلم، كنتي تتحلم غاب تخدم خدمة، ما كنتي واحد الوقيته الخدمة ما لقيتيهاش، دابا خدام موظف ولا شي حاجة، كنتي غير تتحلم ولقيتيها عندك خدام. حلم، ولكن حلم مع راسك، ما تحلمش مع عباد الله. انا نعطيك نصيحة اخويا، شي المغاربة ما تحلمش معاهم، ما تقولش لصحابك بغيت ندير تنحلم، حيت هما اول وحدين غيضحكوا عليك، اول وحدين غيعطوك ديك الطاقة السلبية، اول وحدين. حلم مع راسك. شي ملي تبغي تنعس، وهذه كنت نديرها بزاف، تنبغي الناس، اقسم بالله لا العظيم نعاود واحد الصورة واحد النهار كنت عايشها وانا نقول الحمد لله والشكر، كنت تنحلمها. ايامات كنا كنفورماتيو البيسيات، كنت تنحلم ديما كنبغي الناس، كنحلم راسي تنسوق طوموبيل، وحق الرب المعبود الا تنحلم بحال مع راسي تنطيب الناس، تنحلم راسي تنسوق الطوموبيل وكنتلفت اللور وكنلقى عندي جوج وليدات ومزواج، وحق الرب المعبود كنت تنحلم. ولكن تنحلم مع راسي اخويا وتنخدم على راسي، ما زربان على حتى شي حاجة. انا متيق قول الله تعالى واعملوا، طيق في الله. الله قال لي خدم، دير اللي عليك، انا غنكون معاك، دير اللي عليك. وثيق في الله انه شتي الا ما كتبتش ليا ربي ما بغاش تكتب ليا ديك الساعة. وشحال من حاجة حمدت الله انها ما كتبتش ليا ديك الساعة. غير في الزواج كنت واحد السيدة تنحماق عليها، تنحماق بالحماق، باغي نتزوجها وما تزوجتهاش. ودابا كنحمد الله انني ما تزوجتهاش. شوف الله تتشوف شي حوايج ربي كيشوف حوايج اخرين. تقدر دابا كتشوف فيا قدام عاطي والو، ربي اللي عارف علاش. اقسم بالله العلي العظيم لا سيدي ربي اللي عارف علاش. تقدر كاينه شي حاجة. ومشينا غير في القراية، وراك عاودتها لكم، ومشينا وتقاتلنا ودرنا الدبلوم وغير رميناه. كنقولوا احنا ضيعناه وحنا ضربنا تما. نهار بغيت نحل شركة قال لي هذاك الدبلوم في ذاك التخصص اللي خاصك المعلم هو اللي خصك تجيب. شوف سيدي ربي فين، وشوف سيدي ربي فين كتب لينا طرف الخبز. حنا راه بدينا النهار الاول، انا بديت هذيك la chaîne في يوتيوب، وانت راه بديتها قلت غير نبارطاجي مع الناس ذاك الحب عزيز عليا نبارطاجي. تا ولينا هذيك لينا هذا فتحت لينا افاق، تعرفنا على ناس، تعرضوا علينا اعمال، تلاقينا مع ناس، تعلمنا معاهم بزاف د الحوايج. لهذا ثق في الله، الله ما عمرو غيخيبك. راه ما يمكنش ليك اخويا انت ما تيقش في الله. راه ما تقتيش في الله، الله ما غاديش ما غيعطيكش. انت ما تيقش فيه ما غيعطيكش. الا كتحس ان هاد الهضرة اللي ما تيقش فيها، لا لا لا، حتى هو ما غيعطيكش. انت ما تيقش فيها راه حتى هو ما غيعطيكش. ثق في الله. وشي كاع اللي تيضحك عليك دابا، كاع اللي تيضحك عليك دابا، تقسم لك بالله العلي العظيم تضحك عليهم غدا، حيت هما غيبقاو غادي حاضيينك وتيدويو وهذا، انت جالس خدام والسكات. اهم حاجة خدم والسكات وحلم، خدم سكات حلم. الليل تنعس تنحلم، غدا تنصبح نخدم، الليل كنحلم غدا تنصبح. وحق الله العظيم تضحك. راه ان شاء الله كنفكر غنكتب واحد الكتاب، غير هو ما ممتوحش ليا دابا نكتبو، ما يمكنش ليا نكتبو دابا. راه نعاود لكم شي حماق، راه ناس ضحكوا عليا وليت انا تنضحك عليهم دابا. الناس ضحكوا عليا بزاف، كاين الناس اللي حقروني ملي ما كانش عندي، ولاو دابا تيلحسوا ليا الكابا، انا اللي تنتعفر عليهم. وراه الهضرة تتوصلهم وتيبقى فيهم الحال، وتتوصلني الهضرة عليهم. كاع دوك الديكورات اللي تيوقعوا لك دابا وانت ماشي حق وانت فقير، قيد ما تنساش، ما تنساش قيدهم. هذيك هي ال motivation، هذيك هي اللي بغات تشعل فيك العافية، هذيك هي اللي بغات تخليك تخدم. حاقرين ليك امك، حاقرينها حيت ما عندهاش. سير تخدم، سير كون راسك. ولكن ما زربانش على الفلوس، تنكون راسي، كنكون راسي، كنكون راسي، كنكون راسي. باش ملي نبدا نعرف اش كندير. حاقرينك اخويا، هربات عليك ومشات مع شي واحد اخر عنده شي حديده وخلاتك. شي وحده مشيتي كتبغيها ونهار هضرتي معاها حقراتك حيت ما عندكش، حيت ما تتلبش مزيان. واش انت ما قدرتيش تهضر مع ديك البنت اللي كتبغيها حيت انت ما عندكش؟ وسير تخدم، سير تخدم، هي غدا غتجي عندك. قال لك ال motivation، تتسنى ال motivation. شنو motivation كتسنى؟ هادشي كله ماشي motivation اصاحبي. اخوان خصني نمشي لوحده هادي، باقي تابعني ما يدار. تبارك الله عليكم، الله يعاون، السلام عليكم.